وما ربك بغافل عما تعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش. ما شاء الله ما شاء الله. لاندې مجباهم داد ورکوي. سبحان الله ما شاء الله ورته وایي. إيلافهم لإيلاف قريش لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. ما شاء الله سبحان الله. حياك الله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. صدق الله